اقصر من عبد العزيز. هي لك مولي، هي بوجه على صدرك، مو لصدري. اذا بدت يا بيك ولادي امانه برقبتك. انا خلاص انتهيت. لا تخاف يا رستم، ما رح تموت باذن الله، رح تعيش، بس هدي حالك شوي. رستم، رستم، رد علي. رستم، حاكيني. رستم. شبك فارس؟ شو في؟ بعدي هيك. قلي شو صاير معك؟ عملت شي بغضب الله؟ طاهر، وين رايح؟ خليك عندي. في شغله بتضيع على سماطيه وارجع. طاهر، جاوبني بصراحه، بشو عم تفكر؟ سامحني حامد بيك، هي اول مره رح ساوي شغله بدون ما استشيرك فيها، بس هيك بيقتضي العدل والشرف. عن اذنك. ما بدي اياه ميت، بدي اياه حي. اي حدا بيطلع بطريقكم وبيحاول يمنعكم بتبيدوه. نسوان وحريم البيت ما تمدوا ايدكم عليهم، حتى لو اطلقوا عليكم النار. انا بعرف انه ما رح يستسلم بسهوله، بس بدكم تجيبوه حتى لو هديتوا البيت فوق راسه. اليوم بدي اياه قدام رجلي. يلا. طيب عندك ما تتحرك. عبد العزيز بيه، المعلم طاهر بده اياك هلا عنده بالسرايا يحكي معك كم كلمه. احسن لك انك تمشي من غير اي مقاومه. يلا. Il a fait exactement ce que je voulais. Alors là, exactement, il est tombé dans le piège. Merci. Il est en train de foutre la ville dans un tel désordre. Je crois, mon capitaine, qu'il a dépassé ses limites. Et je crains que ce désordre va au-delà de ça. Il ne faut jamais engager de procédure contre lui. Laissez les enfants jouer. Laissez les gamins s'amuser. Les peuples avides du pouvoir vieillissent avant l'âge. Allô? Allô? Madeleine? Allô? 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 Allô, je t'entends mal! Allô? J'espère qu'elle va bien. Elle va certainement rappeler. Enfin, je pense.
Mais c'était pas prévu qu'elle soit accompagnée par des soldats? Elle peut se débrouiller toute seule. Et puis il y a Sir Humphrey qui peut l'aider si jamais elle aura besoin. خدوه على ابوه. رح خلي عبد العزيز الكلب يطخي على اشاك ويبوسها. طول ما انا عايش ما حدا رح يطيمك يا ابو محمود. عفوا سيدي الوزير، بعتقد المعلومات الواصلة لسيادتكم ما هي صحيحة تماما. بالعكس سيدي، عبد العزيز بيك متعاون مع الفرنسيين وبيضرب بسيفهم، لا هو من الكتلة ولا هو من الوطنيين القدامى. نعم سيدي متأكد، والتقارير الأمنية اللي بين إيدي بتأكد هالشيء. بالإضافة لذلك سيدي الوزير، قدامي أرقام عشرات الدعاوي ومذكرات الإحضار ولجان التحقيق ضد المذكور بمخالفات وتعديات من كل صنف ولون، واللي كان يمنعنا دائما من تنفيذها، أو بالأصح اللي كان يمنع سلفي المحافظ السابق من تنفيذها، مثل ما كان كاتب بخط إيده الخوف من الاصطدام مع الحاكم العسكري اللي عنده الدوافع والأسباب المشبوهة ليخوض حرب شاملة من شانه. ومع ذلك أنا بانتظار تعليمات سيادتكم، ولو أني برتقي بعدم التدخل إلا بحدود الحفاظ على الأمن. تصفية حسابات قديمة سيدي الوزير، وخصمه يمكن يكون رجل نزوع نحو السلطة، لكنه لحد الآن ما قام بأي عمل أو إجراء ضد السلطة الوطنية أو الأهالي. وبدقة أكبر سيدي الوزير، أنا بشوف بهالصراع الحالي فرصة لتقليم أظافر عبد العزيز بيك، وهذا مفيد للمرحلة الوطنية الحالية. أما بالنسبة للثاني طاهر الطويبي فبرأيي ينبحث موضوع لوحده، وأنا بانتظار تعليمات سيادتكم بهالخصوص. أمرك سيدي الوزير. وهو كذلك. مع السلامة سيدي. أبو منصور، يمكن فهمت فحوى المكالمة اللي دارت بيني وبين سيادته، ومثل ما قلت له واصلته معلومات خاطئة وقدرت صححها له وحطه بالصورة الحقيقية.